الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم السيد رمضاني محمد، مختص في أخصائي في التغذية، وعنده علوم إزالة السموم من الجسم، منها الكبد ومنها المعي الغليظ، وعنده أخصائي كذلك في علم الطب الخلوي والطب المثلي. دابا الحمد لله احد النهار عندي واحد السيده كانت مصابه بمرض في الامعاء، وذاك المرض كان يعني صعب جدا وكان مزمن مده طويله حتى ادى بها الى الخطر. في هذه الحاله هذه انا بغيت باش تسمعوا يعني منها اكثر ما تسمعوا مني. فمعايا السيده سناء. السلام عليكم. وعليكم السلام. كم العمر ديالك؟ جاي تطلع شو الصوت؟ عمري 17 عام. 17 سنه. المشكل اللي جيتي عليه الاول في البدايه، جيت تشتكي بان عندك المصران مقرح وكنتي كتسير. دابا اللي بغيت نقول لك خصك تحكي لنا البدايه ديالك، وقتاش بديتي تحسي بهذا المرض؟ هذا شي عامل ولا كنحس هذا الشيء؟ نعم. لما بدا لي هذا الشيء بدا لي غير بالحلاقه، وجع الراس. دونك كان يوجعك الحلاقم؟ وجع الراس. وجع الراس، زيد شنو اخر؟ ومن بعد بدا كندوخ، كيوجعني كلشي. يعني بقات تجيك الدوخه؟ هذيك الدوخه كتجيك تبغي طيحك؟ زيد ومن بعد بدا كلشي بدات كلشي جاريه. دونك عندك اوجاع نتاع البطن والكرش، عندك الاسهال يعني اسهال في ايوا. ومن بعد بديت كندير الدين. وملي حسيتي بهذه الحاله شنو درتي؟ مشيت عند الطبيب. مشيتي عند الطبيب في الناظور؟ ملي مشيتي عند الطبيب قلتي لي الطبيب دكتور رشيد ياك؟ الدكتور رشيد قلتي لي في زغنغان، ماشي في زغنغان؟ شافك الدكتور رشيد في زغنغان، وشنو دار معك الدكتور رشيد؟ دوز ليا قال لي عندك ميكروب في المصارين. دونك الدكتور رشيد قال لك بان عندك ميكروب في المصارين. ايوا صافي عطا ليا شي دواء، من بديت كناكلو بديت كنتقيا. دونك هنا الدكتور رشيد عطاها دواء. هاد الدواء يعني بديتي كتقيا. ملي كتقياي شنو وقع؟ زاد عليا الحال، كنت كنمشي اكثر من الاول. دونك بقات كرشك توجعك اكثر من الاول. في ديك الحاله شنو درتي؟ مشيت على مستشفى الحسني. دونك مشيتي للمستشفى الحسني بالنظر. ايوا مشيت تماك، بقيت تماك 15 يوم. دونك قبلوك دخلوك نعستي في لوبيتال نتاع النادور 15 يوم. زيد وبدا كيدير لي التحاليل، دار لي التيو. دونك داروا التحاليل، داروا التيو بمعنى الاندوسكوبي، يعني الاندوسكوبي باش يشوفوا واش بلي الحاله لداخل. يعني نقولوا كولونوسكوبي يعني تاع القولون، باش يشوفوا القولون كيفاش داير. واخا ومن بعد قالوا لي غادي خاصك تمشي للوجده باش ديري العمليه. صافي قرروا باش دير العمليه بسرعه. وانا ما بغيتش ندير العمليه، قالوا لي صافي غادي ندير لك واحد راديو مخطط ونقرروا واش ديري العمليه ولا ما ديريش. ملي داروا لي هذاك الراديو قالوا لي بلاش ما ديريش العمليه، غير تمشي للوجده صافي ندوزو لك تماك، نلقاو لك الدواء تماك وصافي. دابا قرروا باش يصيفطوها للوجده في الحاله هذه. دونك الناظور، السبيطار تاع الناظور هو اللي قرر باش يصيفطك للمستشفى الفارابي بوجده باش يعني يشوفوك، وفي ديك الحاله هما يقرروا ياك. ايوا من بعد نمشي لوجده. ملي مشيت لوجده بعد نهار ولا يومين جا عندي الطبيب ديال العمليه، قال لي خاصني ندير لك العمليه. يعني جا عندك جراح قال لك يعني لابد من العمليه. لابد من العمليه، وعائلتي كامله ما بغاتش ندير العمليه. العائله كامل ديالها ما بغاش باش يدير العمليه، بيان سور لان مساله يعني ماشي سهله. ايوا شنو هنا في ديك الحاله؟ وديك الحاله ما بغيتش ندير العمليه، قال لي الدكتور خاصك تغسليني
باش نمشي انا، باش نحيد المسؤوليه عليا. خاصك توقعي بان ما بغيتيش دير العمليه، ووقعتي بان انا رافض العمليه. ايوا زيد. ملي وقعت خرجت تماك، مشيت للدار ديالي، ملي ما كنتش كناكل كنت كنحضر، يعني كنت كنشبع حيت ما كنتش كناكل. يعني كنتي الطعام ما يدخلش معك لا حتى صدقتي بقيتي طيحي، يعني الجسم انهار ما بقاش عنده ومشيت للسبيطار الحسنيه من الصباح حتى العشيه، داروا لي واحد السيروم باش نتقوى باش نمشي للرباط. ملي مشيت للرباط قبلوني تماك، صافي بديت كيديروا لي التحاليل. الرباط فين مشيتي نعسي؟ في السويسي؟ في السويسي. يعني في السويسي. دونك بشحال بقيتي في السويسي؟ 22. 22 يوم في السويسي. وتي 6 ايام في الناظور. 15 يوم في الناظور. 15 يوم في الناظور. وجده بشحال دزتي فيها؟ 6 ايام. 6 ايام في وجده. في الرباط بشحال دزتي؟ قلتي لي 22. 22 يوم. ايوا. ملي مشيت يعني هاد السبيطار هذا داروا شي تحاليل، داروا شي سكانير، داروا شي داروا لي التحاليل، داروا لي سكانير، داروا لي التيو الرباط. دارك عاود تيو مره اخرى. ايوا زيد. ملي داروا لي التيو قال لي نتيجه التحاليل اللي غادي يديروا لك الاخر هي غادي تحكم لك واش دير لك العمليه ولا لا. كي منين خرجت هذيك النتيجه قال لي الطبيب ما غاديش ندير لك العمليه. قال لك لا عمليه؟ لا. ايوا. صافي ومشى لي هذاك الوجع، كنت كتوجع بزاف. اذا خلال الجلسه ديالك في السويسي في الرباط عطاوك يعني دي كورتيزون، ديك الكورتيزون باش يحبس داك الالتهاب اللي عندك في سميتو، لان دوك دابا هادشي كامل اللي كان عندك انك كنت تجري بالدم. الدم اللي بدا يجري بك من البدايه اللي بدا في الناظور، واش سكت ولا ما سكتش الدم؟ لا ما سكتش حتى مشيت للبيت. دونك الدم بقى فيك شحال من شهر هو فيك الدم يجري؟ شي شهر ونص. اذا الدم كان يجري بزاف لدرجه انك انهاريتي. ولا عندك فقر الدم، ولا عندك ما تخرجش تاكلي، لا دياري عندك دائما تجري. يعني في هذه الحاله يعني كنتي واقفه بالسيف. ملي مشيتي للسويسي؟ مشيت للسويسي هكذاك بداو كيديروا لي الدواء فلاجيل. واش كيعطيوك الدواء؟ واش الدواء اورال بالفم ولا كيعطيوك يباري؟ شنو كيعطيوك؟ ولا كيعطيوني السيروم. ان سيروم. دونك كنتي تقتاتي بالسيروم. وفي هذه الحاله هذه ملي كملتي مع السويسي ووقف الدم، وشنو دار لك؟ وشنو هي القرار تاع السبيطار؟ صافي قالوا لي خاصك تخرجي ونعطيك الدواء وصافي راكي لاباس. دابا راكي احسن. اذا عطاك الدواء باش تبعيه. ملي جيتي للسويسي من الرباط رجعتي للناظور، رجعتي لبويافر ولا الناظور ياك؟ في هذيك الحاله ملي رجعتي للناظور كل شهر كنرجع باش ندير كونترول عندهم. كل شهر كنتي ترجعي للسويسي في الرباط باش يشوفوا الحاله كيفاش راهي تتحسن ياك؟ ايوا. شنو في الشهر الاول شنو كان؟ وشنو وقع في الشهر الاول؟ الشهر الاول بعد السويسي عطاو لي شي دواء من السويسي، ما عطاوليش معاه السيروم. نسى هذاك الدكتور نسى. واخا ماشي مشكل، عطاك الكنينه. عطاني غير كنينه. ثاني. ايوا. ونسى باش يقول لي خاصك تقطعي الملح. ومنين رجعت للدار بقيت شي شهر للدار وسمانيك بزاف. يعني داك الدواء اللي عطاوك ملي جيتي للسويسي نفخني بزاف. زاد نفخك، زدتي في الميزان. شحال زدتي في الميزان؟ شي 10 كيلو غير في 10 ايام. في 10 ايام زدتي 10 كيلو. ماي جاد. اذا في هذه الحاله هذه يعني زاد نفختي بزاف. ايوا. منين رجعت الرباط ولا الاسهال وقف عليك لا دياري؟ لا كل 15 يوم ولا شهر كيرجع لا دياري. ملي كنت مشيت لعندهم قالت لي واحد الدكتور، ماشي هذيك اللي عطات لي هذاك الدواء، قالت لي راه الدكتور الاول انا ما عطاكش السيروم ما قطعلكش الملح. داك الشيء علاش انا فختي بزاف. يعني السبب علاش نفختي قالوا لك بان راكي كنتي تاكلي الملحه. والملحه هي اللي نفختك. ولكن انت ما عندك قلب، ما عندك مرض تاع لي زارتير، ما عندك مرض نتاع الكلاوي، ما عندك والو. كيفاش راك تنفخيها؟ لان هذاك بمعنى الستيرويد هو اللي ينفخك. هذاك الكورتيزون هو اللي كينفخك. بمعنى ان الاثار الجانبيه نتاع داك الدواء اللي بتاكليه هو اللي رفع، هو اللي دار ذاك التاثير انه بقى يجمع لك الماء وتنفختي. ملي مشيت الرباط لقاو عندي فقر الدم بزاف. دونك لقاو الدم ناقص بزاف طايح. لقاو 5.12. 5.12 بالنسبه للدم. قال لي خاصك تزيدي. وجيت للناظور زدت الدم. دونك زادوا لك الدم في الناظور عاود. ملي رجعتي زادوا لك الدم. زادوا لي الدم هنايا وخرجت. بقيت هكذاك شي
شي شهر ولا 5 وزاد لي عاود ترجع لي داك المرض. دونك يعني ولا بقوه المرض ولا يعني بقيتي عاود كيجري الدم والدم ما كيحبسش حتى بقيتي فاشله. ايوا شنو وقع بعدك؟ صافي منين رجعت لعندهم عطاو لي شي دواء وقف عاوتاني هذاك الدواء هذاك اسهال. عطاوك ستيرويد وعطاوك لي زونتي لاكساتيف باش يحبس لك لا دياليزي. ومنين صافي عييت باش نمشي كل شهر نمشي عندهم الرباط قلت لهم لا ما خصنيش كل شهر نجي لعندكم ما عنديش امكانيات بزاف. دونك ما كانش امكانيه تمشي للرباط لان المسافات بعيده والفلوس الله يحسن لهم. صافي منين داروا لي صافي شوفي شي طبيب اختصاصي في مصاري وانا جيت لهنا واحد الطبيب عبد الله حمودي في الناظور. دكتور حمودي في الناظور رجعتي عنده باش هو زعما يدير لك السويف. هو كان كينقصني من هذاك الدواء ولكن ما نقصت ولا نسمع هذا. دونك ملي شاف الدكتور حمودي بان سمانيتي بزاف قال انا غادي نقص لك داك الدواء باش ربما غادي تصلح الامور وترجعي للميزان ديالك الاول ولكن لا نفع في ذلك. بديت كنزيد على الميزان. بديتي كتزيدي في الوزن. الحمد لله. دونك يعني اذن هنا كاع دوك السكانر والتحاليل وسميتو كلهم ما بينتش على ان المشكل بانه راه في الحميه الغذائيه. حتى واحد ما كتكلمك على الغذاء حتى واحد ما تكلمك على ان راه الماكله حتى هي راه مشاركه في المشكل. وملي مشيت عند داك الدكتور حمودي قال لي خاصك تقطعي الديسير. قال لك خاصك تقطعي الديسير؟ غير الديسير وحده قال لك قطعيه؟ هنا الديسير يعني الديسير زين. الديسير شيء اللي هو عامر فيه الخيرات. كيفاش نمنعوا الديسير؟ يعني المشكل الاولي ماشي هو منع الديسير ولكن الحمد لله. الحمد لله. اشنو هو السبب اللي خلاك تعرفتي على الدكتور بلاني اللي عبدو ربيه؟ مشيت عند واحد الطبيب فرخانه مصطفى رامي. مشيتي عند الدكتور مصطفى الرامي الرامي؟ ولقيت تماك واحد البنت كنت كنحكي على المرض ديالي ورات ليا دكتور رمضان. قالت لك دكتور رمضان في بركان. ومنين جيت عندك دابا الحمد لله راه بس. الحمد لله. يعني ملي جيتي عندي انا يعني كيفاش حسيتي بلي عطيتك الدواء؟ يعني في الاسبوع الاول كيفاش حسيتي؟ واش وقف الدم ولا وقف الدم؟ لا وقف الدم. في الاسبوع الاول وقف الدم. حسيت تحسن كبير منين جيت لعندك. الحمد لله. ولكن بغيتك تحكي لنا غير السيمانه الاولى ملي عطيناك الدواء يعني بان على الاقل الدم وقف ولكن كنتي مازال عاد تعبانه مدقدقه. والسيمانه الثانيه كيفاش كانت الامور؟ كنت احسن من السيمانه الاولى. الحمد لله. كل نهار كنت كنحس احسن من النهار اللي فات. ولكن واحد النهار خالك عيط لي قال لك اودي راه الماكله راه دير لي كل ما نبغي تبغي تجيك تقيا تجيك كذا ما تقدرش تاكلي كانت وقفتك الماكله. هذا فاش كاين في السيمانه الثالثه؟ السيمانه الثالثه. حيت هذاك الدواء اللي عطيتي ليا حيت المصام ديالي كانوا مازال مجروحين. كان كيوجعني تماك. هذاك الشيء علاش كنت كندير الوجاع وما كنقدرش ناكل. السيمانه الثالثه كان شي سيمانه هكذاك صافي مشى لي هذاك الوجع. دونك السيمانه الرابعه مشى لي هذاك الوجع. الوجع ما بقاش صافي ما بقاش تماك وما بقاش رجع لي هذاك الوجع. ودابا هذه ملي رجعتي عندي المره اللي قبلها رجعتي عندي كان تقريبا شهرين. كنتي في صحه جيده. والان واش كتشتكي بشي حاجه؟ لا لاباس الحمد لله. دونك راكي مزيانه كتخدمي الصوالح ديالك؟ الحمد لله. ناشطه فرحانه؟ الحمد لله. يعني داك سميتو داك الالام اللي كان داك فقر الدم اللي كان ما بقاش؟ لا ما بقاش. دابا انا كنشوف بان الدم رجع لك الوجه مزيان. لاباس الحمد لله. ما بقاش عندك سميتو والحركه ما كتعياش؟ لا ما كنعيش دابا الحمد لله. ودابا ما راكيش تاكلي حتى شي دواء؟ لا ما كناكلش. يعني رمينا الدواء الزبل. يعني ما بقاش الدواء. دابا اسمو حنا الهدف الوحيد دابا وهو غير باش المشاهد يسمع هذه النقطه هذه ان السيده كانت عندها حساسيه لماده الجلوتين واحد البروتين سميتو الجلوتين وملي وصلت الامعاء ديالها وصلوا لحاله يعني سيئه جدا وصل على ان وقع لها ثقب في المصران ديالها مما ادى الى التهابات مختلفه لدرجه انه وقع التقرح في المعي الغليظ النازل فحتى بدا
بدا يعني كما نقولوا حتى بدا يخرج منها الدم في هذه النقطه هذه. ولكن المشكل الاولي هو نقص في التغذيه، واللي تبع هذا النقص تبعوا التسمم اللي وقع في الامعاء. حنا اش درنا؟ حنا جينا درنا لا فورمول ديالنا اللي قريناها على تقاطير تاع بريطانيا، درنا المفهوم تاع التنقيه ودرنا التقويه ودرنا التغذيه. التنقيه على ان هذوك السموم ودوك لي بارازيت اللي كانوا عندنا في الامعاء خرجناهم، ما بقاوش. ملي ما بقاوش بقات التغذيه والحميه الغذائيه اللي عطينا لها بقات تكومونسا الجسم ديالي تقوى ويسترجع الصحه ديالو. فالتغذيه كانت واحد الرقم اساسي في التركيبه نتاع الخلايا ديالها، خاصه الخلايا نتاع الجهاز الهضمي. والان الحمد لله انا كان هذه رساله للناس اللي كيعانيوا بالتهاب الامعاء، بالمعي الغليظ، بالتقرحات نتاع الامعاء. نقول لهم ننصحهم انهم يزوروا المقام ديالنا ويخاطبونا ان شاء الله على الرقم التالي 06 55 055 712. عبد ربيه الدكتور رمضاني في الخدمه ان شاء الله. نكونوا في حسن الظن ونساعدوا الناس اللي كيعانيوا من هالامراض باش يولوا الصحه ديالهم ان شاء الله ويرجعوا لحياتهم الطبيعيه. وشكرا.